يا هلا والله شباب، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. اليوم راح اشرح لكم شرح مفيد رعد. المهم معكم هيثم من قناة هيثم كريس. اليوم راح اشرح لكم شرح شلون ستوريك يصير بيه تفاعل، يعني يصعد مشاهدات story. هسه راح اشرح لكم واشوفكم شلون وهيج وهيج. المهم نفوت على الانستا، story انستا. مثلا انت تريد تصعد ستوريك حيل ضعيف، يعني مثلا ان شاء الله حل المشكلة ونشوف شلون. راح نروح على قناة اسمها هاي القناة، لحظة، هاي القناة طبعا هاي القناة يعني تفوت، يعني شلون اقول لك، ينشروا ستوريات باليوم، 10 ستوريات، 5، 6. المهم هنا فوت على ستورية، وهنا تلقي وسائط. شوفون الوسائط، تختار لك وسائط عالي. شفت هذا على story، وينه هذا؟ على story اعلى تفاعل. فاني راح اضيف وسائط، راح ادوس هاي اضيف وسائط. شوفوا شباب شلون هسه اني راح هاي الوسائط ان شاء الله راح تقبيها او تضمها لي فوق حتى ما حد يشوفها. طبعا هنا هسه خفيناها، ورا ما نخفيها نختار الفيديو، اي فيديو. هسه راح نختار الفيديو اللي يناسبنا. طبعا شوفوا شباب هسه انا جوني 16 جوني 16، وشوف صار لي 3 دقائق، 16 واحد 3 دقائق. ولا تنسوا اللايك واشتراك، ان شاء الله ارجع لكم فيديوهات حلوة. باي.